مساء النور، مساء الخير les abonnés تاوعي، ان شاء الله نصيبكم صحاح ومهنيين. شوفوا، اليوم حبيت ندير لكم، نوري لكم les détergents اللي شريت باش نخبيهم لل stock، نوريكم الطريقة تاعي كيفاش نديرها باش نقدر نعمر الشحيحه ديالي هكذا. صح، نبداو على بركة الله، بسم الله. شوفوا، جبت هادوما شريتهم زوج، هامليك لاصقين. شوف، هامليك هادوما انا هكذا ميبانو. شوفوا، شريت زوج هادو كامل شريتهم promotion. وشريت هذا كانيت، على باليش لو يبان لكم هكذا، voilà. وشريت هذا كانيت، voilà. وشريت savon liquide هكذا، جبت زوج هاد la marque. كاين صابون، شوفوا، كي صبت انايا، كي صبت les promotions شريتهم هكذا. علاش شريتهم؟ parce que راح ندير stock. قلت لكم انا في سبتمبر الا حيانا ربي كنا مهنيين، عندي بزاف les engagements، صافي ما نبقاش نجري. شوفوا، هادو هما اللي ياكلوا الدراهم. اسنو نكملكم بك القضية نتاعي. وزدت جبت، شوفوا، زدت جبت هادي وزدت جبت هادي. وزدت جبت هادوما. Brosses à dents ولا trois brosses à dents و dentifrice. هادي عندي وزدت شريت. Voilà، هادوما. وزدت واش شريت تاني؟ شوفوا واش جبت. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. شوفوا، زدت شريت الزيت. انا على بالكم علاش نشري قراع صغار؟ Parce que هادو اللي نعرف ندير بهم العبار. شوفوا ال bidon، bon، انا كي نجيب بيدون تاع 5 لتر ولا 4 لتر نفرغ في القرعة تاع الزجاج في هادو. دوك نوري لك. شوفي، انا هادو beaucoup plus ولا غير نشريهم، انا نعصرو في تشينا وكلش، بصح ولا غير نشريهم نسحق القرعة تاعهم. انا كي نشري الزيت زيتون ولا القرعة تاع، نجيب بيدون تاع زيت normal تاع طياب، automatiquement نعمرها، نغسلها بالطبع ونعمرها. Bon، شوفوا، انايا الزيت اللي تتباع، زيت الزيتون اللي تتباع تاع المعصره، ما صبتش عندي 2 لتر، خبيتهم رمضان وشريت هذه باش نجوز بها. شوفوا، غالية شوية بصح ولا غير جبتها parce que لا غالب ما عنديش واش ندير. زدت شريت هادو. شوفوا، جبت 2 كيلو تاع السكر وجبت paquet تاع لاتاي وجبت زوج باكيات تاع الرز هذا، وزدت جبت هذا. Voilà، هادو. وزدت جبت، قلت لكم، جبت هاد القرعة تاع ال jus. شوفوا، انا نعصر تشينا بصح هكذا نحب نصيبو في الدار. شوفوا هاد القضيان كامل وعلاش درتو. Alors قلت لكم القضيان هذا كامل علاش درتو. شوفوا، دقيقة نفهمكم. زدت شريت هاد les lingettes promotion، باقي 53000 امضايا مكتوبين. انا par exemple علاش درت هاد القضيان كامل؟ على جال هاد الشحيحه هادي اللي كامل. قالوا كيفاش هي دير شحيحة تاع 200,000 ودارت وحده تاع 50. انا ليا قالت لي وحده نعرفها، انا نعرفها صديقتي، عي سقساتني وقصرنا وحكينا وقالت لي كيفاش راكي دايرة زوج شحيحات؟ قالت لي صرفتيهم ما صرفتيهمش. فهمتها. راكي تشوفي هذا القضيان هذا، انتي لازم تكوني شاطرة في دارك. مثلا هذا يشد لك شهر هكذا، مثلا انا نقول زعما يشد لي شهر، هذا شهر، هذا شهرين. وشريت الخطرة اللي فاتت وريت لكم، ça fait 3 mois. هادو انا دوكا ما راحش نزيد نمسهم، وكي الشهر الجاي كي يدخل انا حنا شريت هذا واش راني نوري لكم كامل stock. شوفوا، باش نكون صريحه معاكم، دوك نزيد نوري لكم حاجة باش نكون صريحه معاكم. يا خير الخطره اللي فاتت وريت لكم باللي شريت وقلت لكم راح نديرو في stock. اما لا، هاوليك هذا اللي راح نستعملو هاد الشهر باش ما نمسش الاولين اللي شريتهم وما نمسش هادوما. معناتها انا كل شهر راني نشري في القضيان ديالي تاع الشهر نتاعي اللي نستعملو في الصابون، في الزيت، في les détergents، في ال dentifrice، في ال gel douche. هاد نهضر لك على les détergents، مانيش نهضر على par exemple، شوفي، مانيش نهضر على اللبسه، مانيش نهضر على، نهضروا على القضيان تاع الدار، le ravitaillement تاع دارك. شوفي، اولا كي تعمري البلاكار كيما انا دركا مثلا، شوفي، كي تشوفي هاد القضيان هذا، انا عندي déjà، انا وعندي، استني دقيقه. شوفي، انا تاع الشهر يعني نغسل بيه، هاوليك الا شفيتو وريتو لكم، جبت زوج وزدت شريت واحد لايف. واش درت؟ جبت هذا سييتو ورجعت في بلاصتو لايف. معناتها دوكا هكذا هذا راني نستعمل فيه، او كي يخلص هذا ما نروحش نجبد من هادو، راكي فاهمه؟ نروح نشري تاع الشهر، القضيان تاع الشهر تاعي. Alors واش كنا نهضروا؟ قالت لك منين درتي شحيحه؟ Très bien. شوفي، انا في الصيف نبداها لك شغل عمليه بسيطه. خلاص، انا بدينا الصيف، جانا جوان، جانا juin، juillet، août، الله يحيينا ويخلينا صحتنا ان شاء الله ويعيشنا ولادنا. شوفي، ما عندناش les cours، ما عندكش الماكله تاع الشتاء ماشي كيما الماكله تاع الصيف. الصيف عندك الخضاري، عندك شوفي، كيما يقولوا بحاجه، ماشي نوري لك كيفاش راكي راح طيبي، كل وحده انتيا والظروف تاعك. صح، على الاقل عندنا المحاجب، عندنا التشكشوكه، عندنا شلايض، عندنا les jus، الفاكهه تاكلي. شوفي، déjà الفاكهه كي ديروها، سمحوا لي، كي ديريها برك salade de fruits وتزيدي ديري حاجه خفيفه، راكي déjà تعشيتي. الله الله، صحيتي. دراهم les cours واش ديري لهم؟ حنا كنا نخلصوا les cours كل وحده شحال، وحده 300 الف في الشهر، وحده ترفديهم. عندك بالطبع عندك ماشي ماده وحده، يكونوا عندك زوج مواد، ثلاثه مواد، ترفديهم كيما راهم وتروحي تحطيهم في الشحيحه. ما تروحيش تقولي لي انا هادو راح نشري بهم حاجه خصتني، ما فيهاش النقاش. هذه وحده الميزان. شوفي، عندك la paie قسمتيها على زوج. يا اخي حنا هكذا نديرو، نقسمو على زوج. Par exemple اللي عندها la paie كبيره تقسم على ثلاثه، واللي عندها la paie صغيره تنحي les charges وتخليه de côté. هذاك اللي مرفه تخليه كل عام ولا هذا، ولا قدرتي تخليه وما دخلتيش في الدين اكيد جل لا تنساي. لا درتي هكذا، هذاك هو اللي راكي راحه، هذاك ال côté، هذاك الميزانيه تاعك اللي مالفا. حنا شتي نحكموا la paie، نحي هادي، نحي هادي، نحي هادي، نحو داك مليون ولا ça dépend، وحده تخبي مليون، وحده 500 mille تحطيها في بريه، تحطيها de côté. وكامل رانا دايرين les enveloppes، يعني كاع التقسيمات تاعنا راهم ب les enveloppes. انت هادوك الزيادات اللي ما كنتيش تصرفيهم، اللي كنتي تصرفيهم في الشتاء في وقت القرايه، هادوك هما اللي تخبيهم في الشحيحه. وشوفي، ونحي السخايط ونحي الماكل، هذيك الماكله بلا معنى. وكي تحبي تخرجي دوري مع ولادك ولا ما تخرجيش جيعانه، يسقطوا يقولوا لك شرينا شرينا. عشي ولادك ومن بعد وروحي وين تحبي. Des glaces ما داو ما ردوا. تعولي على خرجه بالطبع، هذيك باينه، راهي تبان خرجه بالطبع، هذيك ما نهضروش عليها. والعطله مول بيتك هو اللي يستكلف بها، ماشي انت تروحي تمرضي روحك، ديري 70 حبيله في رقبتك وتقولي لي لازم ندير كيما راهم يديروا كامل. ما تبعيناش. شوفي، نقول لك حاجه، شوفي، والله العظيم غادي نهضر معاك صريحه، راني صريحه معاك. شوفي، ما تبعيناش حنا صحاب اليوتيوب كامل كان نورو، انا نوري لك واش انت تقدري ديري، ما نوريلكش حاجه انت ما تقدريش ديريها. دوك نجي لعندك نقول لك ارواحي دوكا معايا، اسمعي، هاد الشهر نروحو نشرو bracelet، راكي فاهمه واش حبيت نقول؟ بالك هذيك اللي قالت لك انا شريت الذهب وشريت، انا مانيش نهضر على، والله ما نهضر على لي صحاب اليوتيوب، الله يسهل على كل وحده. ما كاش وحده ما عندهاش مدخول زياده. شوفي، اللي تقول لك هاي عايشه ب 3 ملايين ولا 4 ملايين ولا 5 ملايين ومنهم راهي تشري ذهب، انا ما ça m'étonnerait. هذه ممكن تكون عندها soit زوج شهريات، soit تقتصد لدرجه وين ما يشتاكل، ما بالك ما يشتاكل les viandes اصلا، ما يدخلوش ليها للدار parce que اللحوم يدو بزاف الدراهم. انا مانيش نقول لك واش لازم طيبي في la marmite ديالك، انا نعطيك الطريقه. شوفي، هنا السانيبون اللي شريتو هذا، شوفي، عندي السانيبون وعندي، شوفي، الصابون والسانيبون والاومو والجافيل و les détergents، savon liquide وصابون تاع الماشينه. هادوما راني معوله ندير عليهم stock تاع plus de 6 mois الا حيانا ربي. علاش؟ هادوك الدراهم. انا دوكا واش راح ندير؟ انا دوكا هاد الشهر نشري، والشهر الجاي نشري، والشهر اللي حيانا ربي تاع août، septembre، صافي. عندي، شوفي، عندي شريت جوان ونزيد juillet ونزيد اوت، هكذا. هادو نشري غير les détergents والزيت. من بعد كي يخلصوا هادو اوت يبدا سبتمبر. انا déjà الشحيحه تاعي راني نعمر فيها، نحيت درام les cours، نحيت هذيك السقايط بلا معنى، نحيت pas mal de choses. هذاك انا اللوز والكاوكاو هادو كاع شريتهم، طيبتهم في الدار، خدمتهم بالملح، جاو خير من تاع برا. شوفي، حاجة propre. واللي ما عندهاش تقول لي خدامه كامل. شوفي، كامل ما عندناش الوقت، خصي وقت. شوفي، لو كان ما شوفي، نقول لك حاجه، والله العظيم لو كان ما توقفيش على دارك وعلى شيك وعلى حالتك، واحد ما يوقف عليك، وتروحي تديني، والله العظيم غير تولي مدلوله. ما تقولي ليش ولو ترجعيهم، تروحي تسلفي، والله غير تولي مدلوله. انا مانيش نقول لكم الناس علاش سلفت، كاع درنا الدين. انا سلفت بصح ماشي كيما، شوفي، انا نوري لكم واش كاين. وصلي روحك، ما تسلفيش باش تاكلي، سلفي كي تروحي تشري حاجة كبيره، بنيان، ولا عندك وحده ماشي لاحقة راح تزوج بنتها ولا وليدها. ماشي عيب السلف، تسلفي على اختك ولا ماماك ولا عندك ta cousine تكون مليحة تقدري تسلفي. بصح انا ماذا بيا ما نسلفوش. وباش ما تسلفيش، شوفي، هذاك المصروف تاع بلا معنى، هذاك البلاستيك والتشباتق ودوك les barrettes، طفله عامين يشرو لها ربا تاع 700 الف، تلبسها نهار وتحط تخليها في الخزانه. وخلي وخلي وخلي، هادوك نحيهم، هادوك المصاريف هادوك كامل نحيهم. تروحي برا، شوفي، ما كاش وحده ما تحبش تعيش ولادها مليح وتفششهم وتخرجهم وكلش. وراجلك لاله مولاتي، كل ما يجي رايح الصباح نحيلو هذيك 50، 100، عطيني نشري بها حاجه، عطيها لي نروح بها ندير بها هكذا. سقطي، شوفي، سقطي. نهضر على المراة اللي ماشي ما عندهاش شهرية وقاعدة في الدار وراجلها يعطيها la paye، انت منو تقدري تزيدي تنحي وعجني. Bon، ما نقولكش انا في الصيف ولا، بصح عجني، تصيبيها تحن بابك، تروح تشري ثلاثة كسرات ب 15 mille ولا شحال، عجنيهم في دارك، جيبي كيلو سميد وعجني، الله الله، حاجة propre. انا شوفي، la base نتاعي الاولى، البلاكار تاعي لازم يكون معمر. صرات لي ضربه، قلت حكيتها لكم في les vidéos بزاف، في كوفيد الناس كاع عمرت دارها، انا ديك الطريقة ما كنتش نديرها. انا ما نكذبش، وتعلمتها على اليوتيوب وتعلمتها على واحد les deux chaînes. انا ما نكذبش، طريقه جبتها من اليوتيوب وعجبتني وطبقتها. انا ماشي واش نشوفو نديرو، عندي عقل نخمم به، ندير واش انا يساعدني، واش خرج عليا. انا دركا واش راح يساعدني؟ نقص les détergents، هما اللي ياكلوا الدراهم. كي نكمل les détergents ندور للمواد الغذائيه، كي طيح شي البرودة، الحميصه، العدس، الاخر، طوماطيش تاع الباطا، من بعد ندوروا للكماليات. المهم الحاجة الكبيره، le plus gros، تنحيه في الصيف. اقتصدي قد ما تقدري، خليهم يشنفوا. حطي عندك les blancs de poulet par exemple، هو رخيص الدجاج، ال blanc de poulet، روحي جيبي ال blanc de poulet وحطيه في congélateur، ديري لهم هادي كوكا، هادي بيتزا، هادي. فهمتي واش حبيت نقول لك؟ المهم الفكرة تكون لحقاتك وراكي تعمري في الشحيحه ديالك. والسقايط ماشي كل يوم، c'est pas tous les jours، نقصي شوية وعرفي كيفاش تلعبي في كوزينتك شويه. شوفي، كوزينتك هي الصح. وكي تنقصي les produits، وهادو les produits اللي راني رايحة نقصهم انا كي يخلط، انا نقول لكم بالك ان شاء الله الا حياني ربي فايته 6 شهور راح نشري، نقدر نقول لكم تاع 8 mois ولا اكثر. من بعد كي يجوزوا هاد ونبقى نشري هذاك البيدون. المهم alors انا شوفوا، عطيت لكم الافكار تاوعي كامل. شوفوا، والله لو كان ما نجحونيش وما جربتهمش نوريهم لكمش. انتيا خذي كامل الافكار اللي يساعدوك خذيهم، اللي ما يساعدوكش ما تاخذيهمش. هذا واش نقول لك. كوني فحله وكوني شاطرة وقفزي وليلة سعيده، parce que راني نسجل في الليل، ونتلاقاو في ساعات الخير ان شاء الله. شكرا.